السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال لك سيدي خمسة من الهبال. الأول من الهبال هو اللي غادي للسوق بلا مال، والثانية من الهبال اللي غادي يسقي من البير بلا حبال، والثالثة من الهبال اللي ركب على حمار حاشاكم وبغى يتقاد مع مالي البغال، والرابعة في الهبال اللي تالف وما رضاش يسال، اللي تالف شي زنقه في مدينة ولا هذا وما بغاش يسول، زعما غادي هاي يقلب وصافي. الخامسة من الهبال اللي تيدير المراة والولاد راس مال، تعول عليهم ضربك الخلا. نمشيو للموضوع direct، نضحكوا شوية. قالك واحد البوليسي خارج مع الطريق ويضرب واحد الكاميو هو يموت. واحد الشمكار جالس تما عنده واحد نوكيا pile، عطا تعرف دابا ديك السبوقات ديالها كلشي عارفينها، نمرة 19 عيط ليها. المهم ديك الشمكار عيط للبوليس، قالوا لي الو شكون معنا؟ قال لي واش هادي النمرة 19 ديال البوليس؟ قالوا لي هي هادي. قال لي عدم الله اجركم راكم قايزو على 18، واحد راه مات. لك واحد الشمكار كان تيشم السيليسيون وديما تيقولوا له الدراري يا صاحبي تدير الدوليو تدير الدوليو. قال لهم الله داك الشيء راه قاصح عليا ما نديروش هذا. واحد النهار هو قال راه نجرب عا وحدو، دا معاه السيليسيون دا معاه الدوليو، مشى لواحد البلاصة وجلس كيتشمكر شوية. هو عيط في التليفون، عيط التليفون، عيط البوليس، الو شكون معايا؟ البوليس. قال لي اشنو اش كاين اش عندك؟ قال لي مودي راه واحد الكسيده راه ما فهمت فيها والو. قال له كيفاش؟ حكي لينا داك الشيء اللي كتشوف وصفوا لينا باش نعرفوا شنو كاين. قال لي والو انا والله ما دخل راسي هاد الشيء هذا، الطوموبيلات بزاف معرمين فوق بعضياتهم وكل شيء حابسين. جاو البوليس طوط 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 للبلاصه فين سميتو، شدوا ليه سميتو ال localisation، جاو لقاو السيد فين جالس، جالس في la ferraille ديال الطوموبيلات. قالك واحد اسيدي تيشاطي مع خطيبته، مع قربوا الايامات قرب العرس داكشي عندهم، وجالسين كيشاطيو ديما يهضروا مع بعضياتهم. واحد النهار وهي صيفط ليه خطيبته، صيفطت ليه message قالت ليه عماد مالك حبيبي مقلق، شتك ما بقيتي عيطتي عليا ما صونيتي ليا ما كتبتي ليا message ما. قال لي والله راه غير شي مشاكل عائلية وصافي. قالت لي ياك انت وانا واحدة عماد؟ قال لي اه. قالت لي وراه خاصك تقول مشاكلنا وحياتنا وعائلتنا، يعني في ما تهضر هضر بالجمع. قال لي واخا ما كاين حتى شي مشكل. تقول لي دابا وشنو كاين عندك؟ قول لي احكي لي ربما نقدر نساعدك ولا. قال لي لا لا غير واحد البنت بنت خالتنا. قالت لي مالها؟ قال لي راه حامله منا. قالك سيدي واحد المراة جالسة كتجفف، يعني ديال الاحياء الشعبية اللي كيجفوا راه كاين. انا مرة كانت اختي كتجفف ودخل الوالد وهي تمشي خرجت للزنقه وجابت التراب وبقات كدردر فوق داكشي اللي جفاتو عا بالغدين. هادي كثار من هادي اللي تنعاودو عليها دروك. كتجفف شوية دخل راجلها ودن قرب العصر، دخل باش يتوضا ويخرج باش يصلي الجامع. ادخل لقاها يلاه كتجفف باقي يلاه باقي ما نشفش، وهي تهزك واحد المقده وهي تضربو الراس لاحتو قتلاتو عا بالغدين. سمعتها جارتها جات كطلع عليها فلانه والو، قالت لها قتلت بوه دايز لي انا فوق الجفاف باقي كاع ما نشف. وهي تبدا تغوت المراة اخرى، تجمعوا الناس عيطوا للبوليس، البوليس صيفطوا واحد الفرقة عاجله تما تاكد من الخبر، لحقوا لتماك طلوا من الباب تاكدوا من الخبر ما قدروش يدخلوا، وبقاو تعطلوا شحال ديال الوقت. ويعيط لهم الشاب ديالهم قال لهم منظره شنو درتو؟ واش باقي ما شديتوهاش هاد المراة هادي؟ قالوا لي ودي راه الجفاف باقي ما نشف، خفنا تقتل فينا بعضين. واحد الشيباني هذه واقعيه، هذه نكتة واقعيه. واحد الشيباني تزوج واحد الدريه مازالها صغيره، راجل مثلا في 60، وتزوج البنت عندها ديك 18 20 عام، وعجباتو ولات عزيزه عليه. واش دار؟ الشهر الاول داها هو يزوي ليها السنان بالذهب كاملين، وقالت لي علاش درتي ليا كلشي هادشي بالذهب؟ قال لي راك حيت عزيزه عليا، وزيدون انا بغيتك تولي تضحكي ليا شي ضحكه زوينه. الدريه ملي دارت دوك السنان وداك الشيء، واحد النهار مشات لدارهم عند باها تشوف والديها، لحقت عندهم تماك، داويه معاهم وتضحك وكذا، وباها هو يشدها عنده، قال لها صافي ما باقاش ترجعي لعندو، باقا صغيرة وانت مشيتي درتي رايك وتزوجتي بيه. قال لها هو كاين ولد خويا هنايا راه باغيك وهذا وخدام وبخير وباقي بصحته وباقي. شافت عطلات، هو يجي الشيباني لعند نسيبو، جا باش يدي المرأة. شا المرة الأولى ما بغاش يرجع عليه، المرة الثانية ما بغاش يرجع عليه، المرة الثالثة والو طلع ليه الدم داك الشيباني. اش دار؟ مشى عندو المرة الأخرى قال لي شوف، هادي راها مرتي وانا داير عليها العقد، ولا ما ديتهاش راه اما انا اما انت، واحد فينا غادي يخص الاخر. بحال توعى شي شويه، قال له ديها ديها، ولكن راه ما باغاكش، راه باغا تطلق منك. قال لي ما شغلكش، انا خليني نديها انا اليوم. هو يديها، لحق قال تما للدار، هو يشدها قال لها تعالي ريحي قدامي، ريحت قدامه، ويجيب واحد اللقاطه وبدا كينطر في هذوك السنان ديال الدم كاع حيدهم ليها. قال لها الله داركم دابا، وجرى عليها. واحد الفقيه كيحدث يوم الجمعة وهضر ليهم على الموضوع ديال الإيمان، وقال لهم ودي الإيمان راه في القلب، حط يدو هنا قال لهم الإيمان راه في القلب. هو يتفكر البزطام كان دايرو هنايا ما لقاهش. قال لهم الإمام راه في القلب، ويقدر يكون هنا، قلب الجيب الآخر، ويقدر يكون هنا، يقدر يكون هنا. ها قال لهم ما كاينش هنايا، راه تنصلي بالشفارة هنايا، حطوا لي بزطامي ولا نعيط للبوليس. واحد خويتنا في الكلية ديما كدوز لابسة مزيان مع البنات وكذا وهذا، وشاف واحد الواحد نهار السبت خرج تعرف على ديك الدرية، قالت لي شنو سميتك؟ قال لها سميتي جمال. اشنو سميتك؟ سميرة. المهم قال لها ان شاء الله راه غادي لابد نهضروا في المعقول ونتزوج وكذا، وباغي نعرس، باغي عند بنيت المحل ديالي. المهم الكذوبات راه معروف هذاك الشيء ديال. المهم قالت لي فاش خدام؟ قال لي راه خدام في وزين الشوكولات، ولكن دابا مازال يلا غنترقى، باغي غادي نولي مدير ديال الوزين. قالت لي الله يسخر. واحد النهار هي قارية وجاية مع صحاباتها من واحد الطريق، وهي تشوف واحد الواحد كيشبه ليه وكاع مغبر وراسو فيه الغبرة وحالته حالة، وهز واحد المادرية فيها 5 متر، وملي شافتو بغات تأكد، مشاتو مع واز المادرية وكذا، وهي دايزة من اللي جاتو هي تطل عليه بحال ما كمل تحت، طلت عليه عرفاتو، قالت لي يا ودي يا جمال يا ود هادي على الشوكولاطة. قالك واحد جوج صيادة صحاب ديما كيريحوا مع بعضياتهم في القهوة، ناشطين تيضحكوا كينسيو المشاكل كذا. واحد النهار هذاك خوينا واحد فيهم كان يلاه تزوج، ما كاينش حتى 4 شهور ولا 5، جالس كاعي هذيك الايامات في القهوة، ما الاخر ما عرفوش شنو عنده، ويقول لي فلان، قال لي انت مالكش تكون ليتي عاد تخمم، كنا ناشطين بخير وعلى خير، مالك اصاحبي شنو غيرك؟ قال لي لا والو اصاحبي، قال لي راه نعاود لك واحد القصة ما غاديش تصدقها. قال لي المراة عندي تزوجت بها هذه 4 شهور ونص وهي تولد، انا دخلني الشك ما عرفتش شنو ندير، عندك شي حاجة باش تعاوني تفك لي هذا المشكل؟ هذاك الصياد الاخر اش قال لي؟ قال لي انت شتي عاك، قال لي ما شتيش انا واحد المرة راه مشيت كنصيد في واحد الغابة، قال لك يلاه نيشت على واحد الحجله يلاه بغي نقرص وهي طيح. هذاك الاخر مول المراة دار راسو طولانطي زعما، قال لي وما هذيك راه باينة، قال لي مالها باين فيها كيفاش باينة؟ قال لي راه شي واحد ضربها لك، قال لي هما تزقلوها لك. هذا واحد المعلم يلا جا لواحد المدرسة في العروبية، ولقى داك القسم ديال الدراري كاملين دراري صغار، يعني ديال الابتدائي، ديال القسم الاول والثاني، وتيلقى فيهم واحد الواحد كبير وطويل راجل ولا، وتيقرا مع هادو وما تيدويش معاه كاع. من النهار اللي دخل ما تيدويش معاه، تيقريهم في السبوره ويدوي مع الدراري الاخرين يسولهم، اما هو ما كيسولوش. واحد النهار ويا بغا يزغب عليه الله، قال لي، قال في خاطرو راه نسول هاد الدري هذا، نسولو تا هو، راه تا هو خاصو يشارك، ماشي غير جالس وصافي. قال ليه بغيت نسولك، قال ليه سولنا نعم. قال ليه فرانسوا ميتيران تتعرفو؟ قال ليه لا. قال ليه عاش هاد البلاصة، ما عارف والو وشاد البلاصة وزايد عليها. الدري تا هو قال لي استاذ بغيت نسولك واحد السؤال، تتعرف سمير؟ قال ليه لا. هو قال لي كنتي حاضي بنتك وراك عرفتي سمير شكون هو. قال لك واحد جوج جدارميه خرجوا لاول مرة للطريق. تتعرفوا الجدارميه تيكونوا باراجات كذا، هادوك لاول مرة من بعد stage ومن بعد ديك التماره الاولى وامتحان وكذا وكل شيء، خرجوا للطريق. قالوا بسم الله فلوس. هي هاديك من 8 ديال الصباح وهما في هذيك الطريق، ما داز حتى واحد من هذيك الطريق. وتقول شوية جاي واحد التراكتور بغا يدخل لهذيك الطريق اللي واقفين فيها هما، جاي piste وعاد غيدخل للطريق، وما حداهم هاد التراكتور هذا وما يتعرضوا ليه. واسي وقف وقف وقف. قال لي انت شاد الفوضى هادي داير الرويد، شي كبار شي صغار. قال لك واحد 3 الاغبياء حكموا عليهم بالاعدام. النهار اللي غاي يطبقوا فيهم يعني القصاص، جابوهم من المنصة وكيخيروهم. دابا الاول قالوا ليه عزل، واش بغيتي تموت بالحبل ولا بالكهرباء ولا بالماكينه؟ قال لهم انا ما نحملش كهرباء، انا باغي الماكينة، عطوني الماكينة. دوزو ودخلوا الماكينة، الماكينة خاسرة، قالوا لي سير عمرك طويل، صيفطوه. الثاني تا هو شاف المنظر ديال هذاك قال عطوني انا الماكينة. دخل الماكينة ما خدماتش، تلقوه مشى بحالو، قال لي سير ربي يطول لك عمرك. الثالث هو الاغبى فيهم كاع، وقال لي ما لا، لا، انا ديروا لي الحبل. والناس هادوك اللي باغيين يعدموه تيقولوا له تعزل الماكينة، عزل الماكينة باش تفلتها مسخوط الوالدين. تيقول لهم لا انا باغي الحبل. شوية باش جابوا ديك المنصة وداروا لي الحبل قدامو الناس بزاف واقفين جالسين، ومسخوط الوالدين والماكينه الماكينة الماكينة. قال لهم صدعتونا الماكينة راه خاسرة. قال لكم واحد الشيبانيه كتفرج في واحد الفيلم رومانسي، وتتفرج داك الفيلم رومانسي طويل يعني جرها لذكريات هي، وتكمل داك الفيلم وهي قالت بحدها بحدها، قالت لي يا ودي يا عبد السلام يا حياتي كلها دوزت انا وياك غلط. قالك واحد المكتب فيه شي دراري خدامين ومعاهم مدير ديالهم، يعني رئيس المصلحة المدير. راه هي فاش كيدخلوا هما يخدموا تتلحق ديك 9، المدير تيخرج بحالو تيقول لهم ردوا بالكم انا جاي. كيمشي كيضرب دويره ما كيجي تا كيقرب الوقت ديال الخروج. ديما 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 ديما. واحد النهار قالوا راه ملي يخرج هو نخرجوا تا حنا، علاش تا حنا غنبقاو جالسين تا يرجع هو؟ تا حنا نمشيو نعلقوا هاد الخدمة هادي حتى قرب يجي ونجيو تا حنا. شي وحدين اتفقوا قالوا واخا، شي وحدين ما اتفقوش، بقاو 5 ومشاو 5. واحد اللي مول الفكرة اللي طرح عليهم هاد الفكرة ديال تا حنا نوليو نخرجوا، مشى على الدار كيجري، الحق حل الباب ديالو بالساروت، دخل تيلقى المدير عندو في الدار، وعقب سد الباب ورجع كيجري لعند المصلحة فين خدامين. شافوا صحابو قال انت مالك رجعتي بالخف؟ قال لهم لا لا راه جيت عندي المحفظة للمدير. جا عنده واحد الشمكار، جا عنده واحد الراجل وبدا كيسول فيه، هاز التصويره ديال ولدو في يدو، وقال ليه عافاك ما شتيش هذا الولد هذا؟ عطاه الصوره، شد الشمكار تيشوف فيها مزيان ويحل عينيه ويرجع عليه وقال لي تبعني تبعني. هو يتبعو غادي كيدخل مع هاد الدرب ويخرج مع هاد الدرب، يدخل مع الزنقة يخرج مع الزنقه، مشى لواحد العمارة موالف كيطلع عليها هو الفوق كيريح الشمكر يتقابل مع السماء، وقال لي تبعني. والراجل غادي تابعو مصدقو، اطلع تا الفوق هو يوريه، قال لي شوف شوف لتحت شتيهم؟ قال لي كاينين الناس، قال لي كاينين الناس بزاف. هذا الراجل بوات الولد قال لي راه كيبانوا لي بزاف الناس. قال لي ودخلت عليك الله ما بنت لك عانه جاي تسول فيا انا. قال لك هذا واحد المعلم عنده واحد الكاسول مجلسو ما تيحملو ما تيقبلو ما تيحملش كاع يدوي معاه، كاسول مبركو الله كاع ما كيتذاكرش معاه، هذاك ما يدوي معاه والاخر ما يدوي معاه، الاخر صايبه من الجنات. واحد النهار غادي يجي المفتش معاه اللجنة، قال لهم ردوا بالكم راه اليوم غيجي المفتش وانا غنسولكم واحد السؤال، واللي عارفو يهز صبعو، اللي ما عرفوش بلا ما يهز صبعو. المهم جا المفتش دخل، وقفوا الدراري جلسوا، المعلم ناض ويرسم لهم واحد السبع في السبور، سولهم قال لهم ما هذا؟ ناض الدراري كلهم سقلوا، حتى واحد ما هز صبعو الا داك الكاسول اللي كان لور لور لور. المعلم تيقول في خاطرو ولا باس هاد خوينا هذا بدا الصبع وهو غادي يجاوب، راه فكنا من هاد المشكل هادي. السيد جالس انس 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 انس، قال لي يلاه جاوب، قال لي هذه بقرة. المعلم مسكين فشل كعا قال لي الله حنيني عمد وانا خاطي، كيف جاك تدوي معايا اليوم؟ اش جابك تدوي معايا اليوم؟ قال لكم واحد المعلم سقرام، كما كنعرفوا على رجال التعليم كلهم المعلمين سقرامين ومعروفين في المغرب كامل. معلم سقرام، عيطت عليه اختو قالت له لا بغات تجي تشوف الوالدة راها في السبيطار. قال لي اين السبيطار؟ قالت ليه فلان فلاني. مشى للسبيطار، لحق الباب وكاتبين هما ديك اللافتة ديال واحد الكارطونه دايرين من الداخل مكتوب فيها ادفع، زعما دفع الباب باش تدخل ماشي تجرو لبرا. هو من شاف هذيك ادفع قال يا الوالدة بحال كيشتك هنا كيشتك في الدار، انا انت تجي للدار ونجي عندك. او رجع من الباب.